في جونة العطار يقول دليل على شرب معاوية للخمر في صفحة 2 الجزء الأول موجود على الشبكة مصور بي دي الكتاب هذا نعم قال أحمد في مسنده وساق سنده عن عبد الله بن بريدة هذا ذكرته في خطبتي قال دخلت أنا وأبي بريدة بن الحصيبة الصحابي الجليل على معاوية فأجلسنا على الفرش ثم أتينا بالطعام فأكلنا ثم أتينا بالشراب فشرب معاوية ثم ناول أبي قال لك لا الشراب يعني الشراب يا إذا أطلقت الشراب يراد بها الخمر، بلاش لعب باللغة. في صحيح البخاري من حديث عمر وغيره الصحابي الجليل الذي كان يضحك النبي يدعى عبد الله ويلقب بحمار. آه؟ وكان يؤتى به فيُجلد في الشراب في صحيح البخاري، فيوجد في الشراب. قال لك لا المقصود بالشراب اللبن يعني اليوغورت ولك <applause> الشراب. قالوا ردوا علي وعلى غيره ف... ف... وحنشوف. فشرب معاوية. على كل حال أنا أقول لك الشراب يعرف في هذا الحديث هذا اجتهاد الان بفضل الله الشراب يعرف في هذا الحديث مش باسمه كما سماه الراوي بشكله وواقعه كما راه الصحابي الجليل صح لانه له انيه خاصه واكواب خاصه فلما اتي بالشراب الصحابي عرف انه خمر هذا اقداح معروفه يا اخي خذوا هذه عندي هذه ما سبقت اليها وقفوا مع الكلمه في الكتاب شراب هو ما قالوش هاتوا الشراب جابوهم فشافوا الصحابي خمر فبصف هو الصحابي هذا ابن الصحابي بيقول اتينا بالشراب بعدين اللي شافوا عارفوا الخمر يعني فشرب معاويه ثم ناول ابي ثم قال ابو طبعا لا رفض وثم قال مين معاويه عاد ما شربته منذ حرمه الرسول صلى الله عليه وسلم يعني هاي اول مره من يوم حرم الرسول اول مره بدنا نشربه هيك قال لك لا المقصود هذا مش هو خمر، هذا شيء ثاني وكانه قال له انت فكرت خمر؟ مش خمر انا الخمر ما شربتهاش من يوم ما حرمها الرسول هذا يا جماعه المساله مش هي في الكتاب اللي شافه الصحابي خمر واقداع خمر يقول أي الشيخ ابو الفيض الغماري قلت طبعا على فكره معاويه والخمر حتكون لنا برضه حلقه خاصه في باذن الله تعالى وحتشوفوا كيف لانه معاويه من بيت خمير سكير من اشهر رجال قريش في الخمر كان ابو سفيان معروف واخباره في هذا حيذكرها ابو الفيض غماري اخباره كثيره ومين كان سيب معاوية بريء يا حرام هذا اه يزيد سكير خمير كما قال ايه الذهبي في ترجمته قال يشرب المسكر ويفعل المنكر ويتدين ببغض اهل بيت رسول الله فما شاء الله ابو سفيان سكير خمير يزيد سكير خمير الحلقه هذه بريئة بينهم من وين في تواصل لانه معروف ايش بصير تربيه وحنشوف في نبح طويل في الخمر على فكره مبحث طويل واحاديث اخرى كيف اه وبعدين يتاجر فيها ويبيعها وتباع له ايش يقول ابو الفضل الغماري قلت في هذا دليل على ان معاويه كان يشرب الخمر لانه من بيت كان يشربه في الجاهليه فقد كان ولد ابو سفيان شريبا للخمر واخباره في ذلك كثيره وقوله: ما شربته منذ حرمه رسول الله تعلل مكشوف فإنه إذا لم يستطع الصبر عنه بمحضر الناس الذين يستتر منهم خوف الفضيحة والعار جاء قدام الصحابة يشرب يقول لك ما شربتوش من زمان حنصدقك؟ كذب